السلام على خوتي وخواتاتي البنات، كي دايرين الخوت؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ بخير؟ كي دايرين مع البرد؟ كي دايرين مع نوض بكري مع الوليدات المدرسه؟ والحمد لله كلشي، الحمد لله كلشي زوين، واللي تمنى شي حاجة الله يعطيها له يا ربي. وانتم كبيدات ديالي كنشارك معكم نهاري ان شاء الله، وكنتمنى يعجبكم. ما تنساوناش بتفعيل الجرس و les likes ديالكم الزوينة وال partage مع الحباب مع صحاباتكم، وكنتمنى ان شاء الله تدعموني الخوت. راكم عارفين القناة ديالي مازال صغيرة وكنتمنى تبارطاجيوها. وانتم الكبيدات ديالي غنشارك معكم هذا النهار. كنت هنايا، كنت مشيت عند عكوزتي، تغدينا عندها، وكنت صورت لكم ملي كنت غادية ساعة. كما شفتوا تغدينا القناريه، كما شفتوا جات غزاله. ودابا مشينا في العشية السوق، كما شفتوا ضربنا دويره ديال هذه بالنهار ديال الحد. الفيديو حتى سمحوا لي حطيته لكم معطل، الحد اللي داز الفيديو حطيته معطل. بنادم ما كيساليش الخوت، راكم عارفين مع المدرسة مع شقه ديال الدار، يعني بنادم والله ما كيسالي. وكل مرة كتقولي ندير فيديو نبارطاجي ونلوحو والو. ايوا نتوما كبيدات ديالي كما شفتوا دابا مشينا للسوق، ايوا خدينا تقدينا، وغادي نشارك معكم التقديه ديالي ان شاء الله. كما شفتوا ضربنا دويره خفيفة وخدينا داكشي خفيف، وغنشاركو معكم الكبيدات ديالي. ايوا ها نتوما الخوت كما شفتوا هنا مشينا للدار، مشينا بحالنا الليل هذاك، كانت هذاك شي 8 ديال الليل هنا. ايوا كما شفتوا راني دابا هانتوما غادي نشارك معكم هذاك الشيء اللي خدينا من السوق. واخا ما خديناش، خدينا يعني غير شوية شوية على حسب. المهم الحمد لله تبارك الله بنادم على قدو، وكنتمنى تقبلوا عليا. كما شفتوا هنايا خديت هذاك الشيفرون، كنت خديتو، خديت جوج قوقات ديال الشيفرون كبار كما شفتوا. خديت هنا مطيشه، عندي مطيشه تما وفلفله، عرفتو مازال غزاله صراحة زوينة حتى هي خديتها. هذه القرعة المهم ما بيهاش. ايوا الحمد لله. ها نتوما كما شفتوا هذا قزبر ومعدنوس، راكم عارفين التقديه ديال العشية كيكون شوية ديال هذا شوية. خديت غير شوية ديال خيزو، عفوا ديال اللفت، باش غادي نديرو هكا مع الطعام وصافي كما شفتوا. وهانتوما الكبيدات ديالي، هذه الطاطا هانتوما مازال بالتراب ديالها ولكن زوينة صراحة. خصني عاد نغسلها وعاد نديرها في الثلاجة. وكبيدات ديالي هادشي اللي خديت، وبنادم مشى دارت شوية دويره وخديت شوية ديال ال dessert، بنادم ضرب الدويره كما قلت لكم وصافي. عاد كنجي كنطيب الطاجين، عرفتو جا تبارك الله غزال غزال بنين بزاف، وبغيت نشاركو معاكم. درت هنايا قوقه ديال البصله، ودرت جوج قوقات مطيشه، يعني مطيشه وحده حكيتها درتها من الفوق، وحده راه مصوباها من التحت الطاجين هي الاولى باش ما تلصقش البصله. هانتوما كما شفتوا جبت بطاطا خيزو، غير قوقه ديال الخيزو دايرة غير قوقه وحده دايرها من التحت، ودايره بطاطا، ودايره قوقه ديال، دايرة حبه فلفله، عفوا حبه ديال الفلفله، وجبت لادن هكا مشرح، وكما شفتوا حطيته كله من الفوق هكا كما شفتوا، قطعوا الطريفات وحط دايرة من الفوق كما شفتوا. وضيفت هنا شوية ديال الورق سيدنا موسى كيخلي واحد البنه ما نعاودلكمش، والزعتر كيخلي واحد البنه ما نعاودلكمش، والعطريه خلاص تبارك الله راكم عارفين الابزار سكينجبير مليحة، الخرقوم البلدي، الثومه، وعرفتوا تبارك الله كيجي هائل هاد الطاجين، كيجي بنين بزاف. وكبيدات ديالي تهلاو لي فراسكم. ها نتوما خصوصا ملي كندير قزبور ومعدنوس بحال هاد الشكل كما شفتوا دايرة في الوسط، عرفتي كيطلق واحد البنه رائعة مع الزعتر مع الورقات سيدنا موسى، كيجي بنين بنين بزاف. كنتمنى يعجبكم، تهلاو لي فراسكم، خليكم.